تريدون اصير ويا بنين الموسوي لو ويا حسحس لو ويا فهد؟ شاهدوا المقطع مالتها. انزلي. فدوى القلب. ولي ولي. انزلي، طيح على حظك، اي والله حظ ولي. صاحبك صدق يعني خايس. حظك انت. اول شغله يا فهد يا حبيبي اعذرنا، بس يا بنين بعد شو نسوي لها يا رب؟ ايش بدينا احنا؟ بنين ترى الخطأ من عندك والغلط من عندنا، احنا صعدناك وخليناك تشوفين نفسك ولا على شنو محتواك. بالاضافة فهد احنا كنا نعرفه عبارة هو بس يضحك، يصعد على البثوث ويا هذا ويا هذا، بس يضحك، ما عنده غير شغله. انت دخلتيها شيعه، دخلتيها سنة، دخلتيها ما اعرف شنو ما اعرف شنو، شو جاك وجابك على هاي السالفة؟ ترى الغلط منك مو من حسحس، الغلط منك. هم مخلين هالبث عبارة عن شقة وضحك. okay لو يريد يطلع من عندهم غلط، اول الناس انا اوقف وياك. لنفرض لو يريد يطعنون بيك انا اوقف وياك، بس هم ما حكوا شيء غلط.